السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا. مرحبا بك سي زكريا. ايوا مرحبا بكل المشاهدين. رجعت لنا بال symbole. تي سامحني، lapsus révélateur. حكينا احنا في l'essai نتاع symbole اللي هي elle existe sur d'autres marchés. حكينا برشا مرات على الموضوع هذايا par rapport داسيا رونو، كيفاش le changement de nom داسيا رونو، ونفس الاسم هذاك ينجم يكون رونو لوغان، داسيا لوغان، رونو سامبول، داسيا سامبول، اللي هو ما نعرفش هذيك. ثم حسيلو les quatre combinaisons موجودين. صحيح، d'ailleurs موجودة برشا، راوها العباد اللي يجيبوا الدوستر من الخليج يجيبوها رونو دوستر. باهي، نقول لهم مرحبا بكم الساعة اول حاجة في essai جديد، كرهبه مهمة ياسر عندنا احنا. علاش؟ على خاطر هي من اكثر الكراهب اللي كانت la voiture familiale وفيها عندها le compromis idéal. معناها فيها برشا حاجات، entre autres ال coffre. Exactement. Il faut pas hésiter à s'abonner في ال chaîne يوتيوب بالطبيعة، انتم تفرجوا فينا في un essai نتاع السامبول ولا نتاع الداسيا لوغان، سامحني، على trois parties. Donc فيه la partie extérieure اللي انتم فيها تويكا، ثم une partie intérieure نحكيو فيها على ال détails intérieurs، ثم une partie route اللي نحكيو فيها على ال comportement routier. Donc خلينا نبداو directement نتبلانجيو في الموضوع. Exactement. Donc هنا la stratégie تبدلت في انه مشينا من l'héritage، التاريخ نتاع سامبول وقبلها نتاع رونو كليو كلاسيك مع ال brand رونو. صحيت، وتوا داسيا déjà établie، توا عندها، احنا on est en 2023، عندها 13 سنة في تونس. في تونس صحيح، خاطر لازم نقولوا في تونس، خاطر ثم برشا بلدان بدات على روحها داسيا وقعدت داسيا، معناها ما عمرهم ما خدموا على ال brand رونو سامبول ولا. Exactement. Donc هنا خليو الكرهبه، d'ailleurs هي احنا عملنا فيديو نجموا تلقاوها على اكتيوتو اكسترا، اللي هي وقت حكينا على التالينتي، رونو تالينتي. D'ailleurs فيها spécificité انه الضوات قدامين وتيلانين في كيما الميغان سودان. تركيا لليوم مازالت تبيع في السامبول، معناها اللي عوضت السامبول اللي هي الغونو تالينتي، c'est نفس الكرهبه هذه. Voilà. Voilà. نحب نحكي على حاجة اللي هي بالزهر احنا في l'essai هذا، مش بالزهر، معناها الوقت نتاع l'essai هذا عطاه اللي هو احنا في l'identité visuelle الجديدة نتاع داسيا، اللي هي الخطوط اللي تراو فيهم، ورينا juste خلي يفهموا الجماعة على شنو نحكي. على ال calandre كيفاش ولات. D'ailleurs هما بدلوا اللوجو، احنا لاحظنا برشا ماركات بدلوا ال logo. Oui. سيتروين بدلت اللوجو، فولكس فاجن بدلت اللوجو، معناها الماركات اللي نعرفوهم تقريبا كلهم، بيجو بدلت اللوجو نتاعها، رونو بدلت اللوجو نتاعها. ما هو زاد هو عندهم un cycle هو. صحيح. D'ailleurs هما يحكيوا على 10 سنين à peu près، كما في بيجو كل 10 سنين à peu près يعملوا une refonte نتاع ال logo، سواء majeur سواء mineur، نجم يكون يقعد هو بيدو ما يسيد يتبدل شوية. صحيح. المرة هذه كلهم مشاو في حاجات قويين شوية، خاطر ثم برشا حاجات، le marché est en train de changer. الديزل جيت فرفش الدنيا وعاود مشكل كوارت من جديد. Donc تويكا في هذه في نقولوا احنا ال saison الجديدة عطات الفرصة للعباد الكل باش بدلوا كل شيء. رونو بالرونولوسيون اللي هي في الحقيقة في ال groupe بيدو، خاطر حتى داسيا تحسها اللي هي في نفس الواحد، في نفس النسق هذاك، قاعدة تبدل في حاجات وتجدد في روحها وتعمل في حكاية كاملة روحها. نعرفوا اللوجو القديم كان quand même زوالي شوية، معناها تحسوا بتاع low cost قبل، توا نتاع high-tech، peut-être low cost مثل high-tech، mais low cost هو c'est un concept، راه ماهوش حاجة، مش كلمة خايبة. صحيح هو عنده واحدة صبغة péjorative، معناها كي تسمعها اي خايبة، معناها كان يسبح نقولوا احنا، فهمتني، هو مش صحيح راه. على خاطر c'est un créneau اللي هو زاد غلاء الاسعار في العالم الكل عطاه اللي هو obligé. تويكا احنا جربنا قبل رونو داسيا سانديرو ستيبوي البرة، جربناها وكل حكينا على الموضوع هذا، واليوم باش نزيد نحكي لكم اكثر وباش تفهموا الحكاية في تونس تو. Surtout وقت اللي نجيو نحكيو على الكرهبه هذه، خاطر ستيبوي عندها راهو spécificité معينة معناها. لا نحكي على الداسيا en général، c'était parenthèse على الداسيا. Exactement. Donc هنا identité جديدة complètement، تحس الكرهبه اللي elle est plus dynamique، identité زاد. باش نوريهم شوية زاد ال profil كامل. Voilà. D'ailleurs انت حكيت على ال calandre القدام وكل. ال calandre هنا نلاحظوا اللي هما بال الوحود هذوما تبدلت complètement. هكا شوفوها هكا. شفت؟ نعمل لكم فيديو هكا شوفوها كيفاش حتى القدامي en fait ولا كانوا un bandeau، وهما اش عملوا الفازة هو يسميوها en trompe-l'œil، معناها كيما في ال peinture ساعات ثم تلقاهم في البلدان يوريك كيفاش يصوروا بيبان وشبابك في حيوط، يبداو حيوط خايبين كبار يصوروا فيهم بيبان وشبابك، تخايب كانه ثم حشيش وبيبان والناس حاطين اسمه محبس noir، هو ما ثم شيء. هنا شنو الهدف هنا؟ خاطر احنا شفنا par exemple حتى لو في الجولف 8 par exemple une variante ثم الضوء يتعدى على الطول. Exactement. Donc هما هنا هذاك اش حبوا يعملوا هنايا، c'est تسمى un design en trompe-l'œil، معناها كاين Voilà. فهمت، c'est des effets، فهمت، c'est des effets اللي هما يعطيك ال continuité مع كل feu. شوفوا حتى البلاصة نتاع les antibrouillards خليوها موجوده، juste un équipement معناها optionnel. وحتى en relief زاد، مش حتى كل حاجة مسكره وبسلامه، معناها quand même البياسه هو داسيا ثم برشا حاجات تحس اللي elle profite des، خاطر احنا حكينا على l'effet نتاع ال banque d'organes معناها في les groupes automobiles، وداسيا تحسها من الماركات، ثم برشا عباد يرشحوها جملة اللي هي من اكثر الماركات اللي باش تعيش لاباس عليها في ال groupe رونو الكل، جملة رونو نيسان الكل، معناها هي en fait عندها نقولوا احنا مستقبل عند العباد اكثر من رونو نيسان. صحيح في حد ذاتها. جملة surtout في l'Europe نحكيوا. وعام ميتسوبيشي زاد. وميتسوبيشي في ثنيه معاهم في ال jugement. اي d'ailleurs في بالك les ventes نتاعها معناها des ventes قوي، معناها كبار برشا في l'Europe، في place راهو ديما يا الاولى يا الثانية راهو في les ventes. حتى خاطر راهو عندها une politique tarifaire منظمه، عندها des niveaux de finition très très étudiés، يا ودي معدلين بالضبط ستر. هنا ال configuration كانت نتذكر كيما كانت فيات قبل. تحسك الفازات هذوكم نتاع انهم جابوا الجنجلو جنجيله باهيه. Sauf que différence مع داسيا par rapport الفيات اللي هو خساره، خاطر احنا فيات c'est une marque اللي حتى احنا كاكتيوتو نحبوها برشا كماركه، mais احنا كنا نحبوا اللي تكون فيات حتى au niveau développement d'équipement و de finition ولا حتى de fiabilité de composants وحاجات وكل تكون خير من هكاك وتجدد برشا حاجات. احنا حكينا ثم مرة على ال parenthèse على جراندي بونتو كيفاش مشات ما عادش موجوده، اللي c'était l'occasion تاع شو اسمها هي اللي فيات 600. لا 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 الفيات هاي مش تيبو. في التيبو، voilà، في التيبو حكينا على حكاية الجراندي بونتو كيفاش ضيعت البلاصة نتاعها، alors هي كانت عندها بلاصة كبيرة في تونس، خاطر البونتو كرهبه عريقة في تونس اللي هي خليفة الاونو معناها، وهي بيدها عملت حكاية كاملة. d'ailleurs البونتو التسعينات مازالت تدور لتوا معناها موجودة وقطايعها ساهلين، وحتى كانت باش تعمل révision moteur رخيصه، حلول موجودة، mais كانت تكون معناها خسارة ما استحفظتش على بلاصتها. Alors que توا الداسيا هذاك هو اللي قاعدة تعمل فيه، قاعدة كما نقولوا احنا المسمار موجود وهي تكمل تدق فيه داسيا باش تشد الحكاية بالرسمي باش ما عادش حتى حد يزلزلها، فهمت؟ Voilà. باهي هنا simple على الاخر، d'ailleurs هنا نشوفوا اللي ما مشاوش vers la solution تاع ال rappel de clignotant. ويولي هذا غالي. ايوا ما تنساش هي راهو توا حتى symbole، نرجعوا لحكاية ال symbole، العباد الكل يبداو يحكيوا عليها هاي خايبه، هاي درا شنو، هاي درا تعمل، هاي تتشقلب، هاي درا شنو، لكن في الاخر بكل الناس الكل كي نرجعوا للصحيح يرجعوا لها على خاطرها في ال global le bon compromis pièce fiabilité. Facile à vivre en général. سواء prestation سواء entretien و maintenance. صحيح. Curative نقولوا احنا معناها نتاع تصليح و ما يفوتش راهو l'entretien global راهو 200,000 راهو. عطينا كل coupe خاطر انا حاسس اللي عملنا coupe مش normal. اي rappel هكا donc كيما حكينا donc ديما les solutions le moins cher، mais فرد وقت حتى au niveau finition راه باش نوريكم juste باش تفهموا شوية، فيه partie plastique لداخل وهو فيه انبوبة ومن بعديك هذايا واحد كانه تسمى هو مش fumé كلمة sablé، كانه sablé من داخل quand même ماهيش قطعه خايبة. شوف خاطر قبل ما تنساش قبل كانوا يعملوا لنا كل دوره هكا وسلام راه ولا دوره جملة سالكة، هنا نحكيو على forme فهمت ماهيش خايبة، فهمت؟ هذا هو اللي نحكيو فيه احنا في داسيا، هذا le principe تاع داسيا، وهذا اللي نحبكم تفهموه. ايش معناها داسيا؟ داسيا c'est اللي احنا نسميوه الحادقه وجريه وما تعلفش. Voilà. فهمت؟ هذا هو كان يطلع هذاك ال slogan نتاعهم ما مترجمينه بالفرنسي ولا بالرومان. انت تو جبتها رومانيا، الكرهبه اللي produite من رومانيا، جايتنا من رومانيا. شوفوا هكا. Donc هنا هنا نحكي على هنا خرجنا من حكايتك ذكر serrure. الحمد لله هنا تعدينا وهنا كانك طلعت في level اخر. هاي juste رد بالك باش نحل الباب. شفتها؟ سمعت الصوت وحتى في ال poignée. حتى الصوت وكل. خاطر قبل ما تنساش احنا كنا في des poignées هكا، فهمت؟ صحيح، d'ailleurs حتى كي كانوا هكا وكل هنا c'est plus valorisant. صحيح. رغم اللي مش مدهونين. تولي ما حدش مشكله، خاطر ثم l'aspect qualitatif، تحسها احنا نقولوا صحيحه. اي، وحتى فاست ال serrure مازالت موجوده. ما عندكش مشكله، اما ولات باهيه. شفت معناها في ال sécurité نتصور زاد ماهيش خايب. ال forme نتاع الباب زاد كيفاش ولات، خاطر هذا très important في الفيديو هذا باش نفسروا لكم شوية les détails اللي خدموا عليهم. le design راهو هو مش نقول مش مهم، خاطر في الداسيا en général design très simpliste، معناها حاجة مش عاديه، حاجة سهلة تقبلها في درج، معناها ما تكسرش مخك برشا. وهنا في ال tricorps ما تنساش باش نحكيو شوية على ال forme زاد كيفاش خدمت. المرة هذه بالحق ils ont réussi le coup. هو حتى في ال symbole داسيا لوغان اللي قبل كانت équilibrée par rapport لل symbole الاولانيه. اي، ما عادش griffe نتاع coffre، ولات تحسها اللي مصوره كامله. Exactement. معناها كرهبه كامله، en fait هي في الحقيقة كايني ما عندها حتى دخل بالسانديرو normal. Exactement. هنا نشوف زاد حاجة اخرى اللي هذايا عندهم version اخرى اللي فيها حتى les passages de roues بال plastique راه. اي، كيما الستيب واي. كيما ستيب واي، وهي في ال version هذيا. D'ailleurs هنا يوليو ثم des stickers وكل، تو نشوفوا في l'essai تاع الستيب واي كيفاش. واللي باش نحكي عليه زاد اللي هو ثم وحده ولات custode صغيره، alors هي ما كانتش ثم قبل. عمرها كانت يحطوا باب بالبلار هكا، معناها كانوا يتصرفوا ويلقاو حل باش تولي هذه طوله ولا بلاستيك باش ما يعملوش deux parties. معناها حتى au niveau coût كل تحسهم ils optimisent tellement اللي هما يخلطوا ساعات يحطوا حاجات اللي هما اغلى شعره، mais يخلطوا يقعدوا quand même في الاسوام نتاعهم عاديين معناها. هنا l'empattement زايد شوية على السانديرو، زايد تقريبا 4 سم على السانديرو pour avoir زاد نشوفوا بعد l'espace الداخل بالحق، معناها espace ثم l'espace. C'est voiture familiale، كرهبه familiale. صحيح، في قادو ما كيتشارج هو بيدو. Voilà. فهمت؟ هنا عندنا des jantes اللي هما en 15 pouces، ونشوفوا كيفاش عاملين forme تاع هنا، c'est des enjoliveurs، معناها simple على الاخر الحكاية. D'ailleurs اللي يحبوا مغرومين وكل شيء نجموا يعملوا لها des jantes. علاش لا؟ فهمت؟ بعد هنا بالنسبة للاضواء، شنو قولك في الاضواء؟ انا نقول اللي هما ناجحين برشا، و surtout اللي هي تحسها اللي هي ثم فازة هي شنية حكيناها احنا على coréen، وذل وقت حكيناها في اليونداي شو اسمه فوق الاكسنت اللي جربناها احنا dans le temps. حسيت حكينا على l'effet نتاع الاضواء. الالانترا. حكينا على فصل كيفاش تنجم تلعب لعبه بال l'effet في الضوء من غير تصرف برشا فلوس. تو هما باقي امبوبات halogènes هنا وعملوا des couches de telle sorte اللي هو يطلعوا كانهم فلاشات بالحق. والحكاية انا نقول حتى ils ont bien réussi الموضوع خير حتى من ال coréens وقتها مش توا. علاش؟ خاطر وقتها كانت ترى ساعات لمبوبات، tu arrives à localiser لمبوبات وينهم، alors que هنا كي تغزر له راهم من تالي presque ما يظهروش جمله، تظهر كانهم فلاشات، معناها انت limite كانك عندك LED. فهمت؟ اللي هي هاو اللي فيها، هاو اللي تحكي عليه انت. ايه، اللي هي احنا توا هذه شنو علاش نفسر لكم؟ مش احنا رانا نمجدوا في داسيا ولا حاجه. اما ذكي ذكي. يلزمك تصحي. تكون ذكي، intelligent. الذكاء معناها سهلها تسهل. فرد وقت تعمل des solutions اللي هما يعجبوا في العين و pratiquement باهين، وفرد وقت متاكد ان اللي هو l'optique هذه حتى كان تتكسر ماهيش حاجة غالية برشا، معناها حتى في l'entretien اللي حكينا عليه قبل بشوي ماهيش باش تكون حاجة كبيره، خاطر comme احنا قلنا اللي هو الخدمة كلها بالبلاستيك، ما ثماش LED و complications وكل، ما دخلوش الكرهبه في حكاية ما تنجمهاش ولا ال propriétaire نتاعها ما ينجمهاش. هنا نشوفوا le logo جديد اللي من تالي كيفاش il s'affiche، كيفاش عاملين، شوفوا كيفاش الكتيبه، les caractères عاملينهم تحس كيما الافلام تاع science-fiction، فهمت؟ كيما وقت اللي يوريك par exemple عباد من مارس جايين هجموا على الارض، كيفاش يبداو هما يكتبوا كل، فهمت؟ اللي معناها شنو جاية من ال futur كايني معناها الحكاية، فهمت؟ وهذا شنو هذا داخل فك ال transition اللي حكينا عليها، على خاطر الداسيا تحب تكون dans l'air du temps، معناها في التوا، في الحاضر، من غير لا هي تخرج من قشرتها اللي هي كرهبه تكون entrée de gamme فيها برشا حاجات، فرد وقت ماهيش غالية برشا، تنجم تشريها من ال version اللي هي جملة ما فيها حتى شيء شايحه لل version ال full option عند داسيا بالطبيعه، خاطر des options ما يجيوش عند داسيا جمله. Faut savoir اللي c'est une marque اللي هي ما تخليش روحها ما s'autorise pas تمشي sièges chauffants massants. ما عندكش، ما تنجمش. حتى كان عندك مليار وتحب تشري داسيا بمليار ما ثماش. Exactement. Tu n'as pas le choix معناها. حتى au niveau motorisation. حتى au niveau motorisation la gamme très limitée، وهذاك اش يعطيهم حتى au niveau production وكل les combinaisons disponibles في وسط une production تكون اصغر برشا، donc au niveau production اسهل à gérer، donc ينجموا ي compriment les coûts ويعملوا الكرهبة ارخص. فهمت؟ هذه راهي حكاية كامله، هي لازم نفهموا ال philosophie نتاع داسيا هذه، علاش احنا نحكيو في الحكاية هذه، مع العلم اللي احنا سهلة راه pour gérer العمليه، راه باش ت positionner ها في وسط بالطبيعه. Pour ne pas cannibaliser les Clio، فهمت؟ خاطر انت تو sur d'autres marchés ال Clio عندها la version break نتاعها، فهمت؟ معناها هنا ال cible تنجم تبدل من حكاية لحكايه. باهي، هنا au niveau banque d'organes. شوفوا هنا ثم des catadioptres. اللي هو antibrouillard زاد، catadioptre. Anti هو اللي repris من الموديل القديم تاع Symbol. اي، donc اما هنا l'intégration احنا اللي عجبنا برشا اللي ديما يبدا محفور لداخل باش اول ما تمس انت ما تمسش الضوء تجيبه في زوز. Donc هنا في les manœuvres نحكيو معناها، خاطر هنا ثم حاجة اللي هي ما تنساش اللي هي بال coffre، donc هنا في les manœuvres كل c'est un peu sensible. نحكيو شوية في l'intérieur اللي l'équipement هنا ناقص شعره، حبينا يكونوا حاجات موجودين باش تكون معدله، باش واحد يبدا مرتاح في باله. كيما حكاية ال radar de recul par exemple، هنا حقه موجود de série. اي، احنا sachant que هذه c'est une seule version في تونس اللي موجودة كيما هكا، peut-être هما يجيبوا شي d'autres versions، خاطر احنا في تونس ça dépend des lots، des commandes وكل، peut-être. اما ننصحوا اللي باش يشريها عائليا يركب لها direct. يركب لها. خاطر هو هكا حتى راهو اللي باش تركبوا داسيا تو نحكيو عليه في l'intérieur، هما l'intérieur بطبيعته tellement simpliste اللي باش يكون راهو كيما باش تركبوا انت اللي هما يسميوه l'aftermarket، معناها standard اللي monte من برا. تغزر la ligne اللي ما بينات les antibrouillards الزوز، كيفاش عاملين petite ligne باش يكسروا. هنا l'aspect massif، وفرد وقت حتى البلاصة تاع ال plaque زاد كيفاش مغرقينها وكيفاش حافرينها، وعملوا زاد هذاك le même style، le même واحد هنا. ما اللي يشوف هنا حتى par exemple au niveau ajustement تشوف اللي هو ماهمش فرد niveau. تفهم اللي هو داسيا حتى au niveau les exigences ما تمشيش لبعيد برشا، على خاطر راهو les exigences كيما هكا. تو نهار اخر في quelques parenthèses في Café Auto peut-être نحكيو شوية على les finitions، la finition شنو كيفاش تعمل وكل. ينجم يكون sujet ممل للبعض، mais ينجم يكون زاد مهم للعباد اخرين. نفهموا. هنا لازم تفهم اللي هو باش تخلط تجيب هذه وهذه alignées في الكراهب الكل نتاع ال production الكل باش تتكلف لك الحكاية برشا فلوس. برشا فلوس خاطر processus و conception زوز. مع العلم اللي juste باش نفكر تويك في ال partie extérieure اللي احنا جربنا الداسيا سانديرو، للي يحب يشوف سانديرو، وجربنا داسيا سانديرو Stepway زاده، فهمت؟ اللي فيها هذيك اللي كايني 4x4 صغيرونه وكل، فهمت؟ ننصحكم باش تشوفوهم زاده. وهذه بالطبيعة نتقابلوا شوية اخر في l'intérieur احنا. Exactement. نتقابلوا شوية اخر في l'intérieur. الى اللقاء.